1000 صمون تصير ب1500، المخضر ب5000 يصير ب7000، المعكرونية هسه هاي والله كاتبتي بالمعكرونية، ما تقولي ايش تحبين بيها ويا كأنها صوندات. يا رب يا رب كون المرة الجديدة ما تحب المعكرونية يا رب. يا ابو جاسم عندك امتحان؟ جسر خالد، خالد خويا 1000 مرة قلت لك فدوى اروح لك، مدري تجي يمي دز لي message زين حتى الحق البس درع. هسه تكتب يا نسيبي العزيز، او بالاصح يا مجموعة نسابتي الاعزاء، انا جاي اكتب تكاليف الزوجة الثانية. ابيع محمد احسن علي. احسب وجهك هسه والله لو ما اخاف على ايدي كان طيرت وجهك، صدق كذب، كان هم يقولون سره كبير، اول مرة اشوف بير مفضوح. سمعتكم محمد، سمعتكم سمعتكم، وينك؟ وينك؟ هاي تريد تتزوج علي؟ اي يعني انا وياك بالنص، اي انت وافقي اتزوج ولا حباله علي؟ يعني صدق تريد تتزوج؟ ابدا اكفر عن ذنبي. لا لا مو انا افهمك، البرلمان بصدد تشريع قانون تعدد الزوجات والقضاء عليك، والقضاء على العنوسه والاهتمام بالارامل والمطلقات. بصدد شنو عيني؟ يعني هسه انت هذا الحكي كله فهمتيه وقفت عندك بصدد؟ انا مشمول بيها؟ لا انت ما مشمول، لان قانون تعدد المدرعات بعد ما نزل. اي عيني، وانت من شو وقت تحب البرلمان والقانون؟ لا لا تفهمين الموضوع غلط، هذا شنو موضوع انساني وبعلاج المجتمع وراحت والله بعد ما هاي. تعال عيني تعال، على كيفك يا الباحث الاجتماعي الحساس، صار لي اسبوع اقول لك امي مريضه خلنا نروح اشوفها ما تقبل. نروح بالفاتحة احسن. لا عيني هذا الموضوع انساه. يعني اذا تموت ما تسوون فاتحة؟ اقصد على موضوع تعدد الزوجات، وبعدين تعال قل لي شنو اللي ما عاجبك؟ كل شيء. شنو؟ كل شيء عاجبني بيك، بس مثل ما قلت هذا موضوع انساني ولا تنسين هذا في حوافز. ايش قل فلوس؟ 350,000 اللي يتزوج ينطون كل شهر، بس انت يمكن ما يعطوك فلوس، صرفوها لك كبه. تعال عيني لا تغير الموضوع، اذا تزوجت انا ما ابقى بالبيت. عندي السيارة لو وصلك. لا مو انا اقول لك، يعني شوفي اللي طالبت بهذا القانون هي نائبه، يعني مرة مثلك، زين، وش طلبت من النسوان؟ قالت خلينا نرفع شعار نقبل بعضنا شريكات وحماية بعضنا، الله يخليك يا سيادة النائبه، لان ما اعرف اسمك. محمد لو اني لو القانون. هسه انت ليش ضايجه؟ حتى لو اتزوج 2 و3 انت الاقدم، يعني انت كابتن الفريق، كابتن البيت. لا تحاول، انا بالضد من قانون تعدد الزوجات. ما تشوفين اخوك شو مسوي؟ مطبق قانون تعدد البني ادمين. يا جماعة لا بوحش الحكاية وبعد ما صايرة سووا عشاء. قوم شوي لجاهل. صار لي اسبوع اقول لك امي مريضه خلنا نروح اشوفها ما تقبل. نسيت. يلا خلينا نسيت. كيو.